السلام عليكم. المهم الدراري، في هذا الفيديو هذا ما غنطولش لكم، اللي غنوريكم فيه اربعة الوجبات اللي تقدر تدخل في النهار، يعني ما غتاخذش لك من الوقت ديالك حتى نص ساعة، وما غتطلبش لك حتى في الفلوس، ماشي شي حاجة، يعني ماشي غالي بزاف. غنبداو بالوجبه الاولى الدراري اللي غنقطعو فيها الليمون، غنصوبو عصير ديال الليمون، وغندير الشوفان. المهم خليكم مع الفيديو، غنقطع الليمون، غنوجد العصير وغنكمل معكم الدراري. المهم الدراري العصير هو وجدناه، اللي غنديرو في الثلاجة يبرد بما كملنا الفطور ان شاء الله. المهم الدراري دابا غنوجدو، عندنا هنا الشوفان ديال شي 60 غرام، انا ما عنديش باش نعبر الدراري، ديال شي 60 غرام ولا 70، داكشي اللي غتاكل الدراري كما كتشوفوا. اوكي نزيدو عليه الحليب، ولا بغيتي دير الماء دير الماء على حساب انت والمذاق ديالك. اوكي ودابا غنديرو هاد الدراري، غنديروه في ال micro-ondes ان شاء الله يسخن شوية ونحيدو. المهم الدراري انا لقيت banane صغير، داكشي علاش اللي غندير جوج، انت لا كان عندك banane كبير دير شي وحده كبيرة وصافي. قطعوها هكا الدراري، يعني هادشي هذا ما ياخذش لك من الوقت ديالك الدراري بزاف. وانت لا عندك بروتين تقدر دير عليها شي معلقه ديال البروتين، الا ما عندكش ما عندك ما دير به احسن لك. المهم غنديرو شوية ديال العسل الدراري، المهم الدراري الوجبة الاولى ها هي واجدة، هذه هي الوجبة الاولى اللي كنفطر بها الدراري. عندي هذا البلاطو هذا وعندي كاس ديال الليمون، هذه هي الوجبة الاولى. دابا غندوزو للوجبات الاخرين الدراري ان شاء الله. والمهم الدراري دابا نقطعو بطاطا الدراري، الروز ها هو درناه يطيب الدراري. المهم الروز ها هو كيطيب، دابا غنقطعو بطاطا اللي غنقطعوها طروس صغار، اللي عنده ديك اللعيبة ديال الماكينة سراد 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 يقطع هكاك الدراري بالزربه. المهم انا اصلا ما غتاخذش لك الوقت هكا، يعني راه داكشي بالزربه الدراري. المهم غنقطعو بطاطا الدراري وانا معكم باش ما نطولش عليكم في الفيديو. المهم الدراري دابا غنقطعو بطاطا الدراري على شكل هكا الدراري. الدراري دابا غنديرو بطاطا ان شاء الله. اوكي نديرو بطاطا تسلق الدراري، نديرو بطاطا تسلق. ودابا غنديرو البيض ان شاء الله. ودابا الدراري غنديرو 4 البيضات، اللي البيض الدراري فيه نسبه ديال البروتين اللي بزاف الدراري، ومزيان الدراري كلوا البيض. وانا حتىش ما كليتوش مع الفطور، دابا غناكلو الدراري ان شاء الله مع الغدا ان شاء الله الدراري. هذا البابو الدراري، هذا pechuga ديال bébé. المهم الدراري غنقطعو الدراري trozos ان شاء الله، غندير جوج ان شاء الله الدراري. هذا هو البروتين ديال بصح، خلينا من البروتين الدراري ديال ال whey ولا الماس ولا هداكشي والو الدراري. هادشي اللي شي حاجة كتاكلها وكتبقى واخا تحبس l'entraînement داكشي كيبقى يبان فيك الدراري. المهم نصيحة مني، ما كاين لا بروتين لا والو. وغندير لكم ان شاء الله شي فيديو ان شاء الله ديال بروتين الدراري اللي غيكون مزيان ان شاء الله وواضح فيه كلشي. المهم هادشي نغطو حيت كان جامد الدراري، داكشي علاش كيتقطع قاصح شوية. يلا رخفتو الدراري حيت كان جامد هادشي هذا، داكشي علاش كيتقطع هكا الدراري. المهم الدراري عندنا الاولى. المهم الدراري دابا حنا قطعنا الدراري ال pavo، دابا الدراري غنديرو شوية ديال الزيت، ملي غنبدا نوجد فيه راه غنوريكم ان شاء الله الدراري. المهم الدراري غنديرو غير شوية ديال الزيت الدراري، ما نديروش بزاف. واو. المهم الدراري غنديرو كلشي، شوية ديال الملحة وراك الفراجه. المهم الدراري دابا وصلنا لاخر الدراري، دابا سبق لينا غير ولا راني ساليتها. دابا غنوجد ثلاثة الوجبات الدراري اللي كل جوج سوايع تقدر تاكل وحده. غنبداو بالروز الدراري ان شاء الله. الا غتهز مبقاش عندي الدراري الروز لارغو ودرت هذا الدراري العادي. المهم الدراري تهز بيدك ولا بشي معلقه ولا تتعرف، يعني على حسب داكشي اللي غتاكل نتايا. ما عنديش الميزان، واللي عنده الميزان الدراري حسن ليه يعبر به. المهم يعني تا بيدي ناخذ العبار هو هذاك الدراري باش ما نغلطش. OK يعني نوجد الروز الدراري، تا بيدك الدراري ما تغلطش، يعني عارفه جوج جوج وراك تما. المهم الدراري دابا غندير بطاطا الدراري شوية هنايا الدراري وشوية هنا وشوية هنا الدراري. OK المهم الدراري تعجنات البطاطا، خليتها طابت بزاف ولكن ماشي مشكل. OK بطاطا مزيانه الدراري، يعني هنا عندنا كلشي، عندنا الكربوهيدرات وعندنا البروتين، عندنا كلشي. المهم الدراري نبداو بالدجاج كما كتشوفوا الدراري هنا شوية. OK وهنا الدراري شوية. وهنا الدراري، بغيتي دير ثلاثة ولا بغيتي دير ربعة انت تعرف الدراري. المهم انا هنا غندير ربعة حيتاش ما فطرتش بالبيض الدراري، والبيض كله بروتين الدراري. المهم كما كتشوفوا الدراري غنديروا شوية ديال الملحة. OK شوية الدراري، هنا شوية وهنا شوية الدراري. OK نديروا شوية الزيت الدراري هنا فوق الروز، شوية الزيت. OK خليكم الدراري معايا. كما الدراري كما كتشوفوا انا هنايا درت الروز. انت الا ما كيعجبكش الروز ولا ما بغيتيش دير الروز ولا بغيتي تبدل، الا عييتي من الروز تقدر دير الدراري باستا اللي حتى هي فيها بروتينات، فيها 12 غرام، فيها fibres، فيها كربوهيدرات وفيها كلشي. وبلاصه الدجاج الدراري تقدر دير الطون، اللي الطون حتى هو فيه حتى ل 20 حتى ل 22 غرام ديال البروتين. وهذا هو الفيديو الدراري، الا عجبك الفيديو partager مع صحابك، ولا بغيتي شي معلومة اخرى خليها لي في commentaire الدراري. وهادشي اللي كاين.